يا جماعة واش خصكم؟ حبيتوا تعرفوا واش كان حيخرج؟ حبيتوا تعرفوا واش راح يخرج؟ قالوا له ايه. قال لهم يا جماعة كاع زيارة، عطونا كاع شوية شوية. بداو هذا 10 هذا 5 هذا كذا، دار شيبا. قال لهم هذيك الكرتونه ما كان والو. قال لهم انا حشيتها لكم. قال لهم قال لهم خرجت من السبيطار ما عنديش الدراهم، دومونديتكم ما عطيتوهاليش، هاني بالحشوه ما عطيتوني. هكذا داروا لنا حنا. انا جبنا اول حاجة هكذا، هي ما كان لا وحي لا والو. لا لازم نعشي الكرتون واش جبت؟ كاع فارغ، قالوا فارغ. يا وي خلصوا، كان يخلصوا، كان يقول لك كان يخلصوا، ما نديروا والو. إيه، حنا نوكلوا عليهم ربي يعينهم. سبحان الله. يا جماعة واش خصكم؟ حبيتوا تعرفوا واش كان حيخرج؟ حبيتوا تعرفوا واش راح يخرج؟ قالوا له ايه. قال لهم يا جماعة كاع زيارة، عطونا كاع شوية شوية.